بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على حبيبه سيدنا محمد وعلى محمد وصحاب محمد وبارك وسلم. اللهم صل على حبيبه سيدنا محمد وعلى محمد وصحاب محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد النبي الرحمة وكاشف الأمة ومولى النعمة وآله وصحبه وبارك وسلم. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا رحمة للعالمين، السلام عليك يا سيد المرسلين يا رحمة للعالمين. أدرك لنا يوم الحزين فضل وجود والكرم، فضل وجود والكرم يا رسول الله كرياري صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على حبيبه سيدنا محمد وعلى محمد وصحبه محمد وبارك وسلم. نغيت سنة الاعتكاف. اللهم صل على محمد النبي الرحمة نبي الرحمة نبي الرحمة وكاشف الأمة ومولى النعمة محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا رحمن بحرمة سيد الأبرار. اطلع قدام اطلع قدام. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا الله خير محبوب رسول الله صلى الله عليه وسلم کتنا مغفرہ مکرم فرما حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے تمام پریشانی کو دور فرما. ہمارے ملک پاکستان کی خیر فرما. لا الہ الا اللہ. تمام بیماروں کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما. تمام مصیبتوں کی مصیبتوں کو دور فرما. تمام قرض داروں کے قرض بے باک فرما. ہر مسلمان کی خیر فرما. عالم اسلام کی خیر فرما. ہمارے ملک کی خیر فرما. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وصحبہ محمد وبارک وسلم.